لو أتيحت لك الفرصة أن تغير اسمك؟ انا اسمي علي، وما اكو يعني اتوقع يعني اسمي كلش افتخر به، واتمنى اخذ خصال واتعلم واطبق من الامام علي سلام الله عليه. انا اسمي علي، اسم جميل وافتخر به، وعمري بحياتي ما كنت اتمنى اسمي غير اسم اطلاقا. وإذا خيرتك الآن تختار اسم؟ لا، بعدني علي. احب اسم علي، علي اسم علي. وبالعكس يعني انا قلت لك انا كل شيء، انا حتى الاسماء رزق، حتى الاسم هو انت طلعت للدنيا يجي اسمك. انت هواي اشياء انت ما مختارها، بس هي فرضت عليك. انت مختار اخوك، انت مختار مثلا امك وابوك، انت مختار هذا اسمك. بس انا احس هذا يعني رساله، والله سبحانه وتعالى رزقني باسم علي، واسمي حلو ومعتز به. عهد يم محرابك بالمنحر نوقعه، شيعة ونظل شيعة وبس حيدر نتبعه. هذا صوت احرارك والقائم يسمعه، هذا صوت احرارك والقائم يسمعه. ثمن حبك غالي وبالغالي ندفعه، ثمن حبك غالي وبالغالي ندفعه.